ازيكم يا حبايبي؟ يلا بينا نعمل احلى سمك مغازل. ده سمك بحر. سمك البحر من احلى الاسماك اللي ما اقدرش يعني اقف قدامها بصراحه. طالما في سمك بحر لازم اكل سمك بحر. بصي هنا انا بنضفه ازاي. بقطع الراس من فوق بالشكل ده، ومجرد ما شدتها طلعت المصارين مع الراس على طول. بصي بطن السمكه بتبقى نظيفه ومبطرخه ما شاء الله. بصي بقص كده وبشيل الحته اللي فوق دي بالمقص. ليه بقى احنا بنشيل الخياشيم وبنشيل الراس؟ عشان احنا لو حطيناها بتشرب زيت ياما، فهي ملهاش لازمه، هي كده كده ما بتتاكلش، يبقى ملهاش لازمه. بصي انا بشد الحته دي كده بس وخلاص، هي البطن بتاعته بتبقى نظيفه اصلا. مجرد ما شدتي الراس لفوق طلعتي بصي الخياشيم، طلعتي المصارين كمان، وخلاص هي كده نضفت السمكه. هاخدها تحت الميه وهغسلها. اهم حاجه شايفه سلسله الدم اللي باين في النص ده؟ ده اللي لازم يتغسل كويس جدا، لان هو ده بصي لازم يبقى نضيف كده، علشان هو ده اللي بيبقى مزفر السمكه. معايا هنا حته تومه كده، ومعايا ليمونه، نصين ليمونه يعني كده عصرتها، والملح والكزبره والكمون. وهبتدي اقلبهم كده واسيبهم مثلا بتاع نص ساعه ولا حاجه، وبعدين ابتدي اقلي السمك. انتوا عارفين انا بحب اقلي السمك بطريقه مختلفه شويه. يعني انا اولا بحط شويه زيت صغيرين جدا. بصي شويه الزيت اللي انا حطاهم يا دوب بحاول اجريهم على الجريل، عشان انا مش حاطه زيت ياما. والله هيتقلى وهيبقى زي الفل زي ما شفتيه في اول الفيديو. انا بعمل ايه بقى؟ زي السمك البولتي، انا كنت وريتكم الحكايه دي قبل كده. انا ببدر السمك كده واركنه لحد الدقيق ده ما يختفي. بتخلصي قليه، بصي بيبقى شكله عامل كده، ما تقلهوش الا لما يوصل للمرحله دي، لان يا جماعه الدقيق لما بينزل في الزيت والله بيبقى مضر جدا جدا صحتنا وصحه ولادنا. زائد ان انا ما بحط الزيت ياما، وهو فعلا بيتقلب شويه الزيت دول، والنار تكون هاديه، وببتدي ارصه وما بحركوش الجنب التاني الا لما بيتحمر على الجنب الاولاني. بس خلاص. مفيش اسهل من كده. انا طول عمري بعمل السمك كده. بصي انا عايزه اوريكي، بصي اتحمر بقى زي الفل. بصي الطاسه ما فيهاش حروقه، ما فيش زيت محروق، وما حطيتش زيت تاني والله. هعمل هنا شويه رز صياديه. هو ده احسن رز بيتاكل بصراحه جنب السمك المقلي. هقطع بصله متوسطه كده وبحمرها تحمير شديد لحد ما تغمق خالص كده، عشان انا عايزه لون الرز يكون غامق يعني. حبيتي تخليه اغمق من كده، كتري البصل، ومعلقه صغيره من الملح، ورشه من الكمون، وبحط ميه سخنه بتغلي. واول ما يدوب تغلي غلوتين، دي نص معلقه كمان من السكر، بتنقل الرز بتاعنا في حته تانية. اول ما يغلي غلوتين بنزل بالرز، وخلاص الاكله بتاعتنا خلصت، وربنا يحسن ما بين ايديكم. كل سنه وانتم طيبين. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. باي باي.